ملي كتجي من la fac، بعد ما كتقضي 6 سوايع تما كتقراي، انا على الاقل كنقضي تما شي 6 سوايع، ماشي فجوة ديال ساعتين ولا 4 سوايع. كنبقى مشهور تما حيت ما نقدرش نرجع، حيت الطريق اللي خصني نرجع خصني نضرب على رجليا، تقريبا كنضرب ساعة ديال الطريق، وكنخرج تقريبا حتى ديك العشيه، حتى ديك 7، بعد مرات 7:30، وكنضرب الطريق على رجلي، كنوصل حتى 8، 8:30. كنجي كنكون عيانه، ما قادرة ندير والو، فكتبقى الروينه تجمع بشوية بشوية بشويه. ومشكلة انا ما ساكناش بوحدي باش زعما نقول الروينه غير روينتي، ولكن ساكنة حتى مع خواتاتي. الروينه رويتنا، روينه روينتنا. واكثر حاجة كترون bien sûr هي الكوزينه. bien sûr ما نقدرش نجمعها في العشيه، كنخليها حتى الصباح باش نقدر نجمعها. ودابا هادشي اللي غادي ندير، عاد pull myself together، حيت خاصني نفيق عاوتاني شويه، حيت عندي امتحانات قربوا. الامتحانات غيكونوا في شهر 6 تقريبا، في نص شهر 6، شهر 7. نبقى مجرجره حتى شهر 7. هذا ماشي هو المشكل، حيت حتى في شهر 7 ملي غادي نسالي غيعطيك واحد mini projet دوز فيه الصيف. تبارك الله شحال سخيات la fac. دابا نرجعو لروينتنا اللي هي هاد الكوزينة اللي غادي نحاولوا نجمعوها. دابا نوريكم ديك الروينه. شتي شحال خصني نجمع؟ نبداو بالزبل هو الاول، من بعد نستي الماعن نعزلهم في بلاصه، من بعد نمسح ال potager، ومن بعد نغسلهم، من بعد نستفهم، من بعد نجفف. انا يلا فقت، باقي ما وجدتش حتى الفطور، ولكن باش نقدر نوجد الفطور خصني نجمع هاد الروينه. وهذاك البنطات الكحل هو الحليف ديالي باش نقدر نجمع هاد الروينه كامله. Let's go. It's my happy day, I want to sing it all the day. My best friends. انا صراحة ما نقدرش نخدم بلا نضاضري، نصدق مهرسه غير الكيسان الماعن الا خدمت بلا نضاضر. Happy, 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 happy. Let's go. Let's go. Let's do it. Happy. Happy, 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 happy. It's my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing, we dance, we laugh, we are happy every day. Have fun with us, let's say happy, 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 happy. Happy, happy, happy. Happy, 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 happy. Happy. بعد ما ساليت الروينه ديال الكوزينه، وجدت الفطور، والفطور غادي نديه معايا نمشي ناكلو في برا، ناكلو في الجرده. غير قبل ما نلبس بغيت نوريكم الكاسه اللي خديت غير ب 10 دراهم، كتجي فنه مع الجين البال. وعجبني هاد ال détail ديال النمر ماشي يدك. خديت شحال من بياسه ب 10 دراهم. خديت هادي زوينة خفيفة للصيف، هادي ب 10 دراهم. La jupe هي هادي اللي كدير ب 10 دراهم من البال. انيق. So this is the final look. ضاربه النمر، واخا غير في الكمام ما يهمش. Oh, that's real good. So let's go to the park. بعد ما كنتش جمعت الروينه ديال البارح باش نوجدو العيد. العيد ما كانش شي حاجة بما انه ما كانش الذبيحه. خدينا شوية اللحم، درنا شوية الكبده وقلب، شوية اللحم التحمر، صافي ما كانش شي حاجه. دابا رجعت للقرايه، هادي 8 ديال الصباح، ما داخله انا حتى العشيه. غادي نخرج نفطر برا ونخدم برا، نحفظ la partie ديالي ديال l'exposé حيت باقي ما حفظتهاش. يلا غادي نحفظها. انا ديما كنخليها في اخر نهار باش نحفظها باش ما تنساش عليا. ماستر كله des exposés، خص تبقاي تحفظي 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 partie، لدرجة كيتخلط داكشي ديال les exposés وكتولي غير كتقراي باش كتقراي. دابا يلا فقت، كما كتشوفوا عينيا منفوخين شويه. So I'm gonna get ready to go to the coffee shop ومن بعد غادي من تماك غادي ندوز la fac، من بعد نجي الدار باش نطيب ليا شنو ناكل في العشاء. والصراحة ما كانش نخرج ناكل برا، ولكن حتى تماك ويحم الله نشوف واش نقدر نخرج ناكل برا ولا لا. والصراحة ما كانش نخرج ناكل برا، يعني ملي نجي من la fac، ولكن غير انا وال mood ديالي كيفاش خرجت من la fac. الا خرجت مزيانه غادي نمشي نشري ناكل لي شي حاجه، الا خرجت كحلة عليا bien sûr غادي غنجي للدار ونحاول نطيب لي شي حاجه. باش ما كنكون في شي mood اللي ماشي هو هذاك كنبغي غير نبقى في الدار من la fac للدار، اصلا ما عنديش الخاطر اللي نخرج. وهاد les exposés ات طلعوا ليا راسي. دابا انا كنشوف راسي باقا la partie ديالي كاع ما حافظاها. قلت لك احكا حكا ال prof. دابا مثلا l'exposé كنخدمو بيه des exposants و des discutants، كنتفقوا بيناتنا شكون les discutants شكون les exposants. الا قالت لك هاد المرة ال prof هي اللي غتختار، يعني تا توجدوا لا راحتكم، اختاروا نتوما les exposants اللي بغيتو، les discutants اللي بغيتو، حتى كتجيو la classe عاد ال prof هي اللي كتختار شكون اللي غيدوز discutant شكون اللي غيدوز exposant. انا من الاول كنت من les exposants، يعني موجده la partie ديالي ولكن باقا ما حافظاهاش. اما اللي في discutant مزيانه. فينيسيوس الزغب خصني نحيد هاد الزغب. صاد داكشي علاش جمعت شعري. So let's go to the coffee shop. Des approches traditionnelles de conduite de changement encore largement utilisées dans de nombreuses organisations peinent souvent à produire des résultats durables. يعني صفحة ونص، انا مكسلية نحفظ صفحة ونص الصباح، في شي خصني نبريزونتيها. Donc هنايا عندي l'affiche، غادي نسانتيتيزيها. Donc عندي هاد l'affiche اللي غادي نبريزونتي بها، غير هي خصني نسانتيتيزيها اكثر حيت ميمكنش نحفظ انا صفحة ونص. بحال هاد l'intro اللي كتقول les ateliers participatifs représentent un levier souvent sous-estimé. المهم انا نوقف حتى لحد هنا بلا ما نقول car il constitue une réponse directe aux attentes. اخيرا سانتيتيزيت هاد l'affiche وعطاني تقريبا نص صفحة بشي حاجه. المهم فاش كتكوني فاهمه le concept كتقدري تسانتيتيزيها دغيا، يعني بلا ما تبقاي تكتبي في الصفحات مثلا بزاف. المهم هذا ال concept ديال la conduite de changement، انه فاش l'entreprise كيكون عندها واحد التغيير سواء في النظام ديالها الداخلي، بغات installer شي programme جديد، شي logiciel جديد، و les employés كيكون عليهم صعيب انهم يتقبلوه، كيقول لك احاجه ما حاجة باش نقدروا نفهموهم ونبغيوهم هاد le changement وما يتعكسوش لينا وما يكونوش لينا un obstacle باش هاد le changement يبقى شاد الطريق نجح ليها. حيت الا كانوا les employés ما باغينش، ما تقبلوش ليها هاد ال logiciel، بالتالي انا ما غاديش يخدم في l'entreprise. Partie ديالي كتدوي على les ateliers participatifs. قالك احكا ما حكا اجي نجمعوهم، نديرو غير ديوا نجمعو، نقولوا لهم راه ماشي شي حاجه، راه غير logiciel، انه بالعكس هاد ال logiciel غادي يعاونكم باش تبروموطاو في هذاك في ال poste ديالكم، تكون واحد الشفافية و transparence معاهم، علاش حنا درنا هاد ال logiciel وعلاش بغينا، وهادشي زعما غير لمصلحتكم وداكشي. قال لك عكس les ateliers زعما traditionnels، les approches traditionnelles، كيجي كيعلمك انه صافي غادي تانستالا داكشي في l'entreprise بغيتي ولا كرهتي. على كيدوز كم فمك. المهم هادشي اللي فهمت. بصح واش هادشي خدام عندنا حنا زعما في les entreprises؟ جات شميشه.